الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. صدق الأحنف بقوله: لسان الفتى نصف ونصف فؤاده، فلم يبق إلا صورة اللحم والدم. صحيح، فلسان العاقل من وراء قلبه، فإذا أراد الكلام رجع إلى قلبه، فإن كان دينا أو دنيا تكلم، وإن كان عليه كالقذف والكذب والنميمة أمسك فلا يخرجه. وأما قلب الجاهل فهو دائم من وراء لسانه يتكلم بكل ما عرض له. العاقل يتفكر ويزن كلامه، ثم يتكلم بما يرى أن فيه له مصلحة لا مضرة فيه. يقول عمر بن عبد العزيز: من لم يعد كلامه من عمله كثرت خطاياه. ويقول بعض البلغاء: احبس لسانك قبل أن يحبسك أو يتلف نفسك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ: وهل يكب الناس في النار على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ يقول بعضهم: من كثر كلامه كثرت آثامه. فعليك بطريق السلف الذين عمروا أوقاتهم بتقوى الله، وجعلوا الذكر يعمر قلوبهم وألسنتهم. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم مباركين موفقين حافظين لألسنتنا، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين، وأن يحفظ بلدنا آمنا مطمئنا، وأن يحفظ ولاة أمرنا، وأن يزيل الغمة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على رسوله.